ليه بس كده؟ الاستاذ فتحي زميل ودفعه وشغال محاسب قانوني. اهلا استاذ فتحي. اهلا استاذ السعيده. اهلا بيك. وشغال ايه هنا يا فتحي؟ انا محاسب قانوني المحلات كشري الميدان. دي شغلانه لوز، ده كل يوم بيفتح فرع، ده مفيش شارع الا وفيه كشري الميدان. بتاع مين ده؟ ده بتاع واحد اسمه الحاج ناصر النشاشيبي، تاجر الحبوب المعروف. اسمع عنه. انما ده بقى على الورق بس، ليه شريك من الباطن مغلبه ومطلع عينه، عايز ياخد حقه كده خالص مخلص، من غير ما يدفع ضرايب ولا تأمينات ولا ليه دعوة بأي حاجة خالص، والراجل بتاعنا مش عارف يفلفص منه. واسمه ايه الشريك ده؟ الراجل اللي قالب مصر كلها ده، اللي اسمه مامون مباشر، اللي طلع عنده كذا مليار وكان مخبيه. ايه؟ مالكم؟ انتوا تعرفوه ولا ايه؟ اديني 4 رز بلبن يا